الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، رئيس الحفلة المبجل، حضرات الحكم والحاضرون الكرام، أريد في هذه الحفلة الميمونة المباركة أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، انتهازا هذه الفرصة الثمينة الغالية. إخواني وزملائي، إن هذه شهادة تاريخية لا ترد، وحقيقة لا تجحد، وكلمة لا تنكر، أن الرسالة المحمدية هي الرسالة الأبدية السرمدية من رسالات الله التي جعلها للناس كافة، أحمرهم وأصفرهم، أبيضهم وأسودهم، عربا كانوا أو عجبا، لأنها هي الرسالة الوحيدة التي أعلنت أن الدنيا خلقت لكم وأنكم خلقتم للآخرة، وأن الأمم على اختلاف طبقاتها ومستواها سواسية كأسنان المشط في نعم الله وآلائه. وأمر نبيه أن يعلن مجلجلا مدبيا: لا فضل لعربي على عجمي ولا لعجم إلا بالتقوى. كلكم من آدم وآدم خلق من التراب. أيها الحاضرون الأجلة، إن الرسالة السابقة التي جاءت من قبل بعثة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم كانت مختصة بزمن أو مكان، وكل كتاب سماوي وصحيفة إلهية نزلت كانت مختصا بقوم أو شعب، وكل دعوة جاءت بها الأنبياء السابقون كانت لمنطقة أو سقع أو لبلاد وقطر. ولكن اعلموا أيها الإخوان أن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بعث رحمة للعالمين، كما أشار إليه القرآن الكريم: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وبعث بشيرا ونذيرا، كما قال تعالى: تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. وأن الرسالة التي جاء بها محمد صلى الله عليه وسلم تنادي بأنه كاملة شاملة تامة، لا نقص فيها ولا شقق ولا عيب فيها ولا عوج، كما أشار إليه في القرآن الكريم بقوله تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ختم بي النبيون وعلى لا نبي بعدي، ولا شك في ذلك أنه لمنة في بناء نبوة الشامل والقصر العظيم. وكل هذا من الدلائل الساطعة والبراهين القاطعة على أن الرسالة من رسالات الله التي جعلها للناس كافة، هي الرسالة الخالدة النيرة التي جاءت من رب العالمين، نزل بها الروح الأمين على قلب النبي العظيم ليكون من المنذرين لجميع العالمين إلى يوم الدين. ولذلك تولى حفظها وصيانتها وعصمتها من النسخ والتحريف، فقال: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. أيها المستمعون الكرام، ألم تعلموا أن الرسالة التي ذهب بها ربعي بن عامر إلى رستم قائد الجيوش الفارسية وأميرهم وعرض عليه بغير تلعثم ووجل؟ ما هي الرسالة الأبدية المحمدية؟ ما هي الرسالة الأبدية التي قال الله بخلودنا وظهورنا؟ وما هي الرسالة التي كلما اعتنقها المسلمون واتصلوا بها
واتصلوا بها فازوا ونجحوا، وكلما تركوها خابوا وخسروا وذلوا واستكانوا. وما هي الرسالة المحمدية السماوية الآخرة؟ فعلينا أن نعتنق الرسالة المحمدية لنكون فائزين منصورين. ويلزم على كل من له أدنى بصيرة ومعرفة أن يرفض الوثنية وينال حقه ونصيبه من الرسالة المحمدية والدعوة الإسلامية. والدعوة الإسلامية كاملة منظورة كي يتمتع بالسعادة الأخروية والحياة الأبدية والندبة السرمدية، ويستحق الجنة التي وعدها للذين يتشرفون بنعمة الإسلام ويحبون الإيمان ويؤثرونه على كل شيء. فلا أريد إطاعة الكلام وأعود إلى مصر الختام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكتفي بهذه الكلمات.